مصر بلد كبيرة قوي، على المستوى الحضاري والسياسي والرياضي، وحتى على مستوى الموقع الجغرافي. بس للأسف البعض من ولادها بيقزموها وبيقللوا من قدرها. سنة 2007 قررنا أننا نقدم ملف لتنظيم كأس العالم 2010، وقعدنا من 2007 لأواخر 2009 بنصرف ملايين وحملات دعائية من القاهرة لأسوان، وحفلات ومطربين، وكأن الشعب المصري هو اللي هيصوت لصالح تنظيم مصر كأس العالم. وكانت النتيجة هي صفر المونديال الشهير. واللي ما يعرفش هشرح له. كان في لجنة بتشكلها الفيفا علشان تدرس الملفات المقدمة لتنظيم كأس العالم، واللجنة دي هي اللي بتصوت على الملفات المقدمة، والملف صاحب أعلى عدد من الأصوات هو اللي بيفوز بتنظيم كأس العالم. ولأننا طبعا كالمعتاد ما نعرفش أي حاجة عن الكلام ده، وعمالين نعمل دعاية وحفلات داخلية لروحنا، فأخدنا صفر من أصوات اللجنة اللي بتختار الملفات، ومفيش عضو واحد في اللجنة ادانا صوته. وده كان صفر المونديال الشهير. وتمر السنين وما صدقنا نسينا القفا بتاع 2010، يقوم وزير الشباب يطلع علينا بتصريحات عنترية تاني إننا هننظم كأس العالم 2030. ولأننا عارفين اللي فيها واخدين قفا قبل كده، فالحمد لله ما حدش اهتم بتصريحاته، لكن سجلوها عليه طبعا. وفعلا اللي حسبناه لقيناه. والمغرب خدت 2030 مع اسبانيا والبرتغال، وكمان السعودية خدت 2034. نسكت بقى ونتلم وكفايانا فضايح على كده؟ لا طبعا، ازاي؟ لازم نحط مناخيرنا في التراب. وامبارح في حفلة الفيفا هاني ابو ريدة قدام انفانتينو قدام العالم كله يتسحب من لسانه ويطلب تنظيم مجموعة في كأس العالم 2034 بتاعت السعودية. شفتوا تقزيم ووضاعة زي دي قبل كده؟ بقى مصر كل أملها في الحياة إنها تستضيف مجموعة من 4 فرق، وكمان بتطلب ده من غير ما تنسق مع المسؤولين السعوديين. بتحرجهم على الهوا يعني. طب قابل بقى، اهم ماسحين بوشك البلاط من امبارح، والميديا السعودية ملهاش سيرة غير عن قلة ذوقك وجليطتك. ده حتى وليد الفراج عمل عليك حفلة، وقال لك كده بما معناه يعني مش عشان تداري على فضيحتك بتاعت الأهلي والزمالك تيجي تحكها مع السعودية. بصراحة احنا ومصر نستاهل، لأن دي الأشكال المتصدرة المشهد الرياضي، ودي الناس اللي المفروض إنها تقود تطوير الرياضة المصرية. الرياضة المصرية دي لولا الأهلي كانت بقت أضحوكة المنطقة العربية والأفريقية. أتمنى بقى نختشي على دمنا شوية وما نجيبش سيرة تنظيم كأس العالم دي تاني أبدا. وهنفضل كده على طول ما احنا بندور في دايرة أبو ريدة، نخرج لجمال علام وأعوانه طبعا، ومراجعين تاني لأبو ريدة بمجاهده بتوجيهه بسيد مراده. عمر حال الكرة والرياضة المصرية ما هينصلح أبدا. الناس دي عايزة مصلحتها وبس، ناس ما عندهاش دم.